وبتبدا ماتشات دور ال 16 وبيتاهل كذا مصارع قوي زي سامسون والمصارع صاحب ليو، وبيجي وقت ماتش ليو وبيكون هيلاعب خصم قوي، وفي اول الماتش بيكون المصارع متفوق على ليو وكان هيثبته، بس يقدر ليو بمساعده القناع انه يضرب المصارع جامد ويكتفه بالحبل اللي كان مع المصارع، وبيقدر انه ينط عليه من فوق الحبل ويثبته، وبتكون جدته بتتفرج عليه وهي فرحانه جدا بفوزه، وبتيجي إيريكا البيت لليو عشان تذاكر معاه وبيتعرفوا على بعض بشكل اكبر، وبتبدا ماتشات دور الثمانيه وبيكون ليو هيواجه مصارع ضخم وتخين جدا، وبيقدر ليو بحركه بهلوانيه انه يضربه ويثبته بكل سهوله، وبتكون جدته بتتفرج عليه من الملعب وبتشجعه، وبنعرف ان في دور الاربعه هيواجه صاحبه المصارع، وبيتفقوا انهم هيتنافسوا منافسه شريفه ويفوز المصارع الافضل بينهم، ويروح ليو عشان يقابل إيريكا واصحابه في المطعم، وبتكون إيريكا مهتمه بالاشتراك في مسابقه المواهب الرقص، بس بتكون متردده علشان هيكون في ناس كتير، وبيشجعها ليو وبيقترح عليها انه يشترك معاه في المسابقه ويتعلم الرقص ويقدموا مع بعض رقصه، وفجاه بيدخل حرامي للمطعم، فيقرر ليو انه يلبس القناع ويوقف الحرامي ويعترف لاصحابه موضوع القناع، ويضرب ليو الحرامي ويمسح في كرامه الارض، وفي الاخر بيحدفه من شباك المطعم، وتيجي الشرطه تاخده للسجن، والناس بتسقف ليه وتحييه على شجاعته، ويتشهر اكتر ويطلع في انترفيو في التلفزيون، ويتحول لبطل شعبي اكتر واكتر، وعلاقته تبقى احسن مع إيريكا، ويبدا يتمرن معاه على الرقصه اللي هيعملوها في مسابقه المواهب، وبتبدا ماتشات نص النهائي وبيكونوا اصحابه في الملعب علشان يساندوه ويشجعوه، وجدته بتكون جنبه وبتسانده، وبيستعد هو والمصارع صاحبه علشان ماتشهم، وبيجي مدير اعمال سامسون ويحط ماده لزجه على السلم اللي هيطلع عليه ليو، ويدوس عليها ليو وهو طالع للحلبه، وطبعا بيبقى مش عارف يقف وعمال يتزحلق، وبيبدا الماتش وبياخد ليو ضربه طياره بره الحلبه، وبيبقى متبهدل اخر بهدله في الماتش، وبيكتشف ليو الماده اللزجه اللي على جزمته، وبيقدر يستغل الماده اللزجه لصالحه، ويشيل ليو المصارع وبيعمل حركه بهلوانيه عليه ويقدر يثبته ويكسب الماتش ويتاهل النهائي علشان يلاعب سامسون في قفص حديدي.